السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. هذا مرقد الإمام الحسين عليه السلام، وهذا التل الزينبي الآن في كربلاء، وهذا المخيم، وهذا الصحن الزينبي اللي سوف يكتمل. والآن من الأعلى يتم تصوير مرقد الإمام الحسين عليه السلام. تم التصوير في 25 من شهر أيلول لعام 2016، 25 ذو الحجة الحرام سنة 1437 هجرية.